يا ليت أهلي إلى وطني عود لتلطمني. حييت سبحك عن بعد فحييني، يا دجلة الخير يا أم البساتين. يا ليلة من ليل البنفسج، يا عذر يا ما مجد ما مش وحد. قل للدائرات قفي، شاخ الزمان جميعا والعراق صبي. يا تل الورد تل آخر السباح حتى تطفى نشوف. كنا صغار نقعد وقت الغروب بباب الدار ننطر جيت ابونا. شكواك للناس يا ابن الناس منقصة. بالغربة ويجيني الصوت، وين انت اشتهيت الموت؟ بنص بغداد اريد الموت. هذول كنت داريهم وترد روحي على لمتهم، يقول لك زعلي بس طول صرت موضوع قعدتهم. هذا اللي يذكر عيوب وذاك اللي ينقد اسلوب، وانا الغيبة مو ثوب. اهلا وسهلا بكم مشاهدينا في حلقة جديدة من برنامج ليلة شعر. ارحب بضيوف الشعراء سجاد الحمداني وناظم الوائلي. اهلا وسهلا بكم، يسعد لي يومكم، نورتوني اليوم. الله يسلمكم وانتم النور. الله يخليكم. شوية نحكي عن البدايات. تمام. شو بلشت الشعر؟ هل حب الطفولة، يعني من كنت طفل انه تكتب الشعر او تحب كتابة الشعر، او ممكن من صدمة او قصة؟ لا، مو موضوع الطفولة، بس يعني بلحظة من اللحظات صار عندي فد صدمة، خلينا نقول صدمة عاطفية. نعم. او خيبة، فرجعت باللا شعور كتبت. لا شعور كتبت. باللا شعور عبرت عن احساسك عن الموقف اللي مر به. وشلون كان استقبال المشاهدين او الجمهور او الاقارب؟ بالبداية ماكو كان ذاك الاستقبال. يعني انا هم ما كنت انشر او اسمع الناس باللي كتبته، بس بعد سنتين الموضوع اتطور. اها. اي صار. من بلشت انه تستمر بالكتابة؟ استمريت بالكتابة، شفت انه اكو يعني يطلع من القصائد اللي اكتبها فد شيء. فانضميت المنتديات، انتميت جمعية شعراء، فبدأ الموضوع يعني وانطلقت. حلو حلو. الشاعر ناظم، شلون بلشت؟ أنا طبعا بالكواليس كنا نتحدث إنه ما شاء الله أنت يوم الخميس برفعة العلم إنه تلقي الشعر، يعني من الطفولة تكتب الشعر. لا، مو أكتب الشعر من الطفولة، وإنما كنت أسمع وكنت نعم. كلش أحب الشعر وأحفظ. يعني مو كنت من كنت طفل إنه أنت تكتب لا الشعر؟ كنت نعم. أسمع وأحفظ. فلحد ما لل 2010 2011 نعم، تعرفين المسؤوليات والهموم والمواقف اللي كلها تترتب من خلال الشعر. فهنا قام يطلع من عندي، قمت اكتب. حلو. زين، نسمع شيء؟ نسمع. شو راح تسمعنا بالبداية؟ بالبداية يعني هي هاي اول قصيدة انا كتبتها. حلو، نسمعها. تقول حنيت لك ودر اللي يحب تذبل عيونه من الحزن، شو مسوي بي بغيبتك طابع على عيونه ردن. الله. خوف السهر ماخذ علي ما ينطبق حتى الجفن، حتى النفس ما بي طعم، ما جرى ما بي تتن. الله الله. عايش حياتي بلا طعم مثل العمود بلا علم. ظليت من ماكو سوى، ظليت امثل عالشمت واضحك كذب ويا الهوى. الله عليك. مو كنت لك مثل الدواء، مو كنت لك شمعة وضوء اشتعل يمك وانطفي. مو كنت لك كل شوف. الله الله. وذيك الرسايل والصور معقولة منهن نكتفي؟ معقولة؟ معقولة تنسى وتختفي؟ لا. تذكر قبل من قلت لحبك دمعت، من قلت لي نام وما نمت، ظليت اشم بعطرك، ظليت قاعد للصبح امسح بخصلة شعرك. الله الله. تنساني وانا كنت مثل الثواني بعمرك. مع الاسف. سويت خاطر نفترق والجازة هيك بهجرك. سلامتك. الله عليك، صح لسانك. الله عليك. اكيد لازم نسمع من الشاعر سجاد. اي تمام. شو راح تسمعنا بالبداية؟ قصيدة وجدانية. وجدانية، يلا نسمع. تقول بليل قطعك هبر مال على الغيوم اللي بيها دم، ليل وبجفك الخنجر ورا ظهرك، والوجه كان بسمة. الله. ليل والكل بيضة مني بسود حقدك قابلتها. ايش كثر من عندك ايش كثر من عندك وعود ببالي ظلت ما شفتها. ما شفتها. اخ من افعالك المو مثل حكيك كلها شين. قلت لي تضحك لك الدنيا تالي شو ضحكت علي. الله الله. وقلت لي كل شي البيا يمك وانا من دبكة فرحتي صعدت فوق الرمال. كنت ما مفتهم قصدك على الخيال. الله عليك. وقلت لي مرة فدوه خلي رسوم وجهي بدال ناس يراقبونك. وانا قلت لك خاف اخونك. اخ يا منك قضيت العمر كله كان وينك. الله عليك. والله ذا سالوني عن شتال اقول لسان عينك. الله الله. ليش من تضمن معزتك هي تنغر؟ ليش من تضمن معزتك هي تنغر؟ سهم انت ما اجرك تبعد اكثر. الله الله. جوقه جوقه يطيح ضيمك على الليالي. ليش من تكثر معزتك؟ ليش من تضمن معزتك هي تنغر؟ سهم انت ما اجرك تبعد اكثر. جوقه جوقه يطيح ضيمك على الليالي. قسموهن عاد مو كلهن سويه. قسموهن عاد. قسموهن عاد مو كلهن سويه. انت وجروح القديمة وطبقة سنوني على صبعي والصورة ومروره عشرتك كلكم بهالمغربيه. وليش من تقيت اعزك عذبتني؟ الغربة مو من تهجر اهلك يوم زعلك غربتني. الله عليك. الغربة من تنجرح بس ما حد يروفك. الغربة من تشوف روحك ما تشوفك. الله الله. واخ من رديت منك بي عازة. راسي على القيعان واشبه وجه حمال الجنازة. الله عليك. مدنق الحسبات باسر ما مدنق الهامة ذلها. شوفها السناره دنقت ناوشه زاد الاهل. الله عليك. الله عليك. الله عليك. صح لسانك. صح لسانك. هاي القصيدة الاولى اللي كتبتها؟ لا هاي مو القصيدة الاولى، هاي تقريبا سنة 2020 كتبتها. حلوة حلوة جميل جدا. الله يسلمك. احنا دائما نقول اللي الخاين، ما نقول فقط الخاين على الحبيب، لان هاي الخيانة ممكن تكون سهلة. صح. لكن اللي يخون الزاد والملح هنا كل الصعبة. اي هذا اصعب. صح. شو نقول له؟ هاي ناظم يقول له. لازم ناظم. اي ناظم بعدين سجاد، بس لازم اسمع. تمام. مرة واحد مرة بعد هم ما يعرف يقول. باوعت راسا عرفت، قلت له همك من هذول؟ قال ربعي. قال ربعي من الطفولة، بس جرحهم صار شايب من هجرهم من غدرهم كملوا. الله عليك. قلت له عندك؟ قال عندي. قال عندي وصفقوا له. عندي وصفقوا له. قلت له عندك؟ قال عندي. قال عندي وصفقوا له، ومرة طاح بضيجه كلش راد ربعه ما رجع. بينه وبينه. أيوة. الله عليك. صح لسانك. الله يخليك. شاعر سجاد نسمع. قصيدة تقول، هاي أخير قصيدة طبعا كتبت. أخير قصيدة كتبت. يعني ما قاريها قبل بأي مكان. تقول أنا الناس اللي تريد تضر نظرها. أنا الناس اللي تريد تضر أضرها. وقبل لا تبدأ بلش شنتظر؟ أنا راسي بسمة وما أصير نعام أبدا. تدفن بنص رمل جابت عمرها. وأنا بكل بساطة شفت الوجوه مبتسمة ولكن غل حذرها. الله عليك. أنا بكل بساطة شفت الوجوه مبتسمة ولكن غل حذرها. أضحك وابتشر بس هاي الضلوع أنا والله فقط ندرش حذرها. هلا هلا. مشاعر يا حسافة وضاعت بناس نزلت لها لما ضوقتني مرها. حكيم العقل يفهم بالبدايات. صح. بس شاف المشاعر وانتظرها. اي حكيم العقل. حكيم العقل. اي بس شاف المشاعر وانتظرها وقالها على قد عقلك راح اجي. صح. بقناعتها قنعها وما جبرها. وجت من تالي تتساءل على اسباب. شلون؟ ايش عجب؟ وش صار؟ وش صار؟ اختصارها. اختصارها. وقالها بكل بساطة شفت الوجوه مبتسمة ولكن غل حلها. الله عليك. الله عليك. صح لسانك. تعرضت لهذا الموقف وكتبت هذه القصيدة؟ اي هاي قصيدة حقيقية طبعا. من اقرب الاصدقاء؟ من اقرب الناس يعني. من اقرب الناس مو اقرب الاصدقاء. اي اقرب الناس نعم. واحنا هنا طبعا احنا ما نقول فقط اللي يخون الزاد والملح هم الاصدقاء فقط. صحيح. وانما ممكن الاخ الاخت ايضا. هاي بالاوان الاخيرة طبعا احنا اللي نشوفه ممكن المضرة الحمى دائما تجي من الرجلين. صح. فالقريب عندك العزيز عندك ممكن انه هو يضرك او يأذيك. طبعا قد ما يكون منك قريب لما يختلف وياك يكون اذيته اشد. واللي يضحك بوجهك هو الغريب ما يأذيك. اي القريب. الغريب ما يأذي، خوفك من الغريب دائما نقول، لكن الغريب ما يعرف اسرارك. نعم، لا خوفك من القريب، لكن لا تخاف من الغريب. ممكن انت تخاف من الغريب تشوف افعاله مختلفة عن ممكن كلامه او اسلوبه وياه. تعرضت لهذا الموقف السجاد؟ الشاعر ناظم يقول مرات تسرح بالوجع، تفطن على روحك، من تلقى عز البشر يتونس بنوحك، من تلقى ذاك الوفا يسحق على جروحك، الله ساعتها حتى الهوى يستنكف روحك. الله عليك. وتتعود على الوجع وايامك تعدي، وكل يوم من الصبح ويا القهر تبدي، والدنيا تاخذ بشر وتجيب وتودي، وانت بطرق قلبك تظل وعيونك تندي، وتبقى انت باخر سرع ما حد يصل صوبك، عايش بين التتن وتحرق بثوبك. الله عليك. ويشح صديق العمر ويلحق محبوبك، ثار الربع تخلص قبل لا تفرغ جيوبك. الله الله. وعيش على قد نيتك وتعلم دروسك، الناس تودهم ترى من توقع تدوسك يكثرون. تدري شو وقت؟ شو وقت؟ من تكثر فلوسك. الله. ومن ايدك اللي توجعك كل واحد يبوسك. الله عليك. صح لسان. الله. شاعر سجاد. نعم. اكيد خاصة الشباب بداياتكم، يعني كل شاب انه تكون عنده علاقة حب او يحب. حبيت؟ يعني ايه. نعم. احنا ما نقدر ندخل بالخصوصيات. صحيح. لكن نعبر عنها بقصيدة. هي هاي القصيدة اللي قرأتها قبل شوية كانت على ما كتبت غيرها؟ كتبت قصائد. قصيدة من البدايات كانت. يلا نسمع. تقريبا بال 2017. تقول يا ضبابي غطي طولك وانت طولك من ضوء. هاي قبل الزعل؟ لا هاي بعد الزعل. بعد الزعل؟ بعد الزعل. ها صالحته يعني؟ لا زعل نهائي. نعم. يا ضبابي غطي طولك وانت طولك من ضوء، بالسمة راوال رسمك بالشجر ويا الهوى. يا حسافة اللي بيها حيل تعارك جفوفه وعوفه، يا ندى يغطيك يقدر، يا جف اللي يسد شوفه، ايش ما رحت لبعيد يقرب طيفك على جفون عيني، ايش ما نويت ازن حروفي بين الناس يفزونيني. يلا عليك. وانا وين؟ تيهت شباك نيتي الكل ضاوى، تيهت صوت البلابل كثر ما مد من نعاوي. يلا. دوريت ايش قد عليك بين الناس وما لقيت. ما لقيت. ودوريت بروحي عنك، شفتك ايش كبرك بروحي وغاد نيتك. يلا عليك. وش كثر وعدت قلبي انساك قلت له ما نسيتك. ما نسيتك. ايش قد اسولف انا وبالتالي الاقيك انت انا. يا متانيتك ليالي وزدت ضيعت مشتهاني. كم ظرف عني بعدك وش كثر رادونا مل. الليل من ما جاني طيفك جاني صوتي يصيح حل. الله. شطبت كل لون ابيض بس نسيت اشطب قليل، وراسي من الوان لاح كنت احس ظنوني تنشد هو ليش الراح راح؟ ليش؟ وليش كل يوم يموت؟ اصورك ايش قد سولف اللي بلا صوت، جيت اصير صفنا بيك وصفنتني، ومن كثر ما ناطرك والهف نشوفك شيبت. الله. الشيبة بلوى هي مو كل بيضة حلوة. الله الله عليك. شيبة بلوى هي مو كل بيضة حلوة. كاف اسولف ومن اسولف عود شحت، انا ناي ومن اسولف كلها تبكي. الله الله. خل اضم دمعات ربع اليوم حط بالخشب جسمي. الله عليك. من يشوفون اندرز باللوحه اسمي، ومن اموت القبر امور وبوسني ولا قل لك دوسني. الله. دوسني النايل تدوسه يكفونيني. الله عليك. دوسني قدامك علي دوستها زين. ودنك اسمع والله شو يقول القبر؟ شو يقول؟ يحكي كل حكي كتمته. الله لا يضوق ضيقته. الله. الله لا يضوق ضيقته لاي بشر حتى لو قاطع نهر. وبرغم كل اللي يمر منك يغثني وعادي الروح ما رخصت دمعي ورخصيت الخاطر. الله. وبرغم من طين ظهرك. تعال هم ارجع واقول القلب صبر. الله عليك. ليش يا انطاني ظهره وقلت ما عنده فضل؟ الحايط بظهره علي انطاني ظل. شبعته وجفه ما غزرت شبعته. الله. اقول الطير يوم اللي شبعته. الرصيف اللي كنا بيه نقعد شبعته. حظن منه اليوم شفاه. الله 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 عليك، صح لسانك على هذه الكلمات الجميلة جدا. الله يسلمك. طبعا كل بدايات شاعر لازم اكو الى منتقدي، خاصة من الشعراء. اكيد. منو من الشعراء اللي ينتقدك ومنو من الشعراء اللي كان معك؟ والله هو النقاد هواي. لكن اكو انتقاد بناء، اكو انتقاد غير بناء. بالضبط. انا كل الانتقادات اتقبلها. حلو. على صعيد المهنة اتقبل كل شيء. اما يعني ما حد، الحمد لله والشكر لحد الان ماكو. يعني داعميك دائما. الحمد لله والشكر. كانوا معك. فضل من الله. حلو، جميل جدا. شو تقول لهم للداعمين للشعراء اللي دعموك؟ كلمة كلمتين. شو اقول لهم؟ اقول لهم الله يطول بعمركم. اي وبعد بس الله يطول بعمركم. يلا نسمع منك شيء. يقول عتب عميان عاتب بيك. اباوح هيك واحكي وياك. الشي حط من عيني بعيونك. اي. اذا خانك عزيزي هون بس صعب الحكي يخونك. الله عليك. وانا كلماتي حافظهن مثل سوالف الطلاب قبل اسبوع احضرها. الله عليك. وهم انسى. هم انسى. من صد العين اتبهدل. اجي جايب عتب وياي واقعد بيهن اتغزل. ولا تباوع علي النوب ما نصحك. ترى اللي قابل عيونك صدق يضحك. الله الله. صدق يضحك ويتيه السالفة بيا صوب. موش فلوس للديان عتب مطلوب. الله عليك. خل ننسى الحكي اللي يقهر. ولو بي كلامي يفور اطلع شلون ما اقدر. الله الله. قمت بلساني اتعثر. فقدت السالفة بعينك اريد شوية اتذكر. بس حاكيني يا الخنجر. حاكين؟ بس حاكيني يا الخنجر تعال قرابك بصدري دضم روحك. الله الله. تعال احضني مو قلبي اشتهى جروحك. يا عنقود العنب عالي حرام بنادم يلوحك. الله عليك. وحرام يضيع عن سنينك. ودرج قد لك زينات لكن فالح بشينك. وهاي سنين اكتب لك واعرف ما يجي. عاد يستاهل. هاي سنين اكتب لك واعرف ما يجي بعينك. سوالف بي دندنه وما قلت البشر عنها. ما ادري بيش احلف لك بم الماك عزم منها احبك. الله الله. احبك ما تكفيك شو كانها يا فص عينك صلف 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 كله بس محبوب. يا شالع ايش قد قلوب وانا اقول ما شاف. يلا هلا. ترى عميان من تفوت ليش بطولك المبارك. الله عليك. الله عليك. صح لسانك. الله يخليك. شاعر سجاد. نعم. علي من تعتب؟ اعتب. سؤال كبير هذا. لازم تجاوب جواب كبير ايضا بنفس الوقت. تمام. اعتب على كل شخص سلبي. كل شخص مؤذي. كل شخص يؤذي الناس، ممكن كلام يطلع منه. حقيقة. ممكن فعل يطلع منه. فهو العتب على كل هذول الاشخاص. يعني مو شرط العتب يكون على موضوع شخصي. لا لا طبعا اكيد. نعم. نعتب يعني خاصة على الاشخاص اللي ما هانوا عليك، هانوا عليك بالوقت اللي تكون انت بعز ضعفك وبعز ما انت محتاج لهم. نعم. خذلوك وبنفس الوقت ادوك، خاصة بهذا الوقت. شو تقول لي؟ هاي هواية اشخاص، يعني هذا الموضوع حتى يعبر حتى للسياسة، يوصل لكل مكان، لانه هو خذلان يصير من الجميع. وخاصة هسه يعني بهذه الفترة الأخيرة نشوف الخذلان ما شاء الله. أي خذلان من الناس، من أقرب الناس ومن أبعد الناس. مباشرة يعني. صحيح. ممكن 10 6 سنين 8 سنين يوم واحد يهون عليهم. ينتهي كل شيء. صحيح. نغير الموضوع على قصيدة وطنية هي بيها ممكن بيها يعني ممكن بيها عتب الكثير من الناس. يلا نسمع. تقول يا عراق العيشة جوة تراب قاعك. يا عراق الموت شف يمنة وداعك. يا عراق الامس باعك باكر يرد لك دليل. يا خليل الكل من مضيع خليل. هذا حكي قبال كل وادم تراب. بس تعال بيني وبينك عتاب. يا وطن هذا السواد بدربه من قلوب ناسك من سمارك. امنيتي اعرف لون ليلك من نهارك. امنيتي مو بس بالظنون بعيد رسمك. امنيتي بقلوب العدو تنبت اسهامك مو بجسمك. لغز انت وفكري شالاك على كتفك. وحتى فسرك كون اخلي لك على نقاطك حروف. يلا علي. وفوق كل هذا من اباوع لك سواد قلوب ناسك يطب حاجز. يا عراق شلون اشوف؟ يا وطن شو حيرتني شهالتناقض يا عراق؟ ماخذ على الغيرة الاول، ماخذ على الطيبة الاول، ماخذ اول عن النفاق. الله الله. باخر سنينك اشوفك معتزل عن الحياة. امس ردنا نشوف ناسك منو من عندهم عدل يا هو مات. الله. وجع عزرائيل يمنا اسماء بيده وظل يصيح بعالي صوته. فلان وين يصيح انا؟ فلان وين يصيح انا؟ خلص التعداد اباوع كلها موت. بين ميت بالحرب، بين انفجار، بين اللي موت حيره. الله عليك. حتى ذاك الجسم عايش دوروه مي الضمير. الله الله الله. صحنا باسمك يا عراق ما تجاوب، ردنا بس نعرف مصيرك. يا وطن ثاريك ميت من نهد حفنة سنين، الباقي عايش بس ضميرك. ومن سمعنا بخبر موتك قمنا من بين التراب ندورك مدفون وين. الله الله. وهم بعدنا بتفرقتنا ما تبونا ولسه هم ما تايبين. الله عليك. الشيعي صيح بالجنوب، السني صيح بالرمادي، الكردي قال بعين كاو، ونسوا هو الما تبون. هذا وهذا تلاوة. وتالي بس انا طلعت براسي غيره وصحت يا ما تستحون. انا رايح على العراق الوحدة دور اللي جيتوا ما تجون. الله. ووحده دور ليل صنطه وونا من قبور اخوتي. الله عليك. والعلي هدوم بيدتها الشمس. وناس ما عندي فضل وياهم ضيفوني، لكن انا لا قدرت الزاد اهضمه ولا قدرت الماء اشربه. الله. زاد المعزبين خنجر ينزل ببطن الغريب القسطرة. الله الله. وحده دور ليل صنط وونا من قبور اخوتي. والعلي هدوم بيدتها الشمس. التمت علي الذيابه بريحه عفنه. الله. ريحه امريكا وفرس. الله الله. سووا علي مزاد، تحلموا ويستعبدوني، زيدوا المبلغ ضعف ما قنعوني. وسمعتهم بيتي الاول واللي يقول الموت لا تقتنع باعك. يا عراق العيشة جوا. الله عليك. ولين احبك عطشوني وشدوا وجداني ودي، وفوق ذني قاده سووهم علي. الله. سدوا انهاري علي، سلاحهم جربوا علي، ستوكهم مشوا علي، وانا دورك والوقت مقلوب يفتر. عمري يكبر وانا ازهر، ظل يمر بي الرعيد بلا يغيم. واليتيم كان ما يمتلك خبز عدد، وصار الخبز يملك يتيم. الله عليك. نشف ماي الهور والقصبات ماتن قابلني، خذن دوري بالونين وقمت وياهن اغني. يغني. وحتى ما ظل جار عندي يسوى روح اشكيله، قمت اغني الليلة موت الليلة اخر ليلة. الله. فطرت قاع الهوار وشفت جدك، طلعتك ورحت ادور الباقي منك حتى لمك. الله. راسك بزاخ لقيت، وايدي يسرى بالرماد. الله الله. منها اصبع ما لقيت، صاح نائب انا راح اعلن حدادي. اجلت هذا النقاش شعار اخر. رحت ادور ايدك اليمنى، اجتافك ببدره لقيته وشفك اليسرى لطم. تبعت اثار يديك من السحل لقيت شفك جوا قم. الله. تذكرت قلبك صدق شو ما لقيته. وبين ما رجعت شفك والفرس زعلوا علي، طبوا امريكان حفروا وقسموا قلبك وقالوا لك هذا وهذا لي. ومن حفرهم قطعوا شريان منك، والسياسيين بروهم ذمم، وصار مشهد مرعب ببغداد نافورات دم. الله. منين اجيب موسى ويغرق اعداك بروجه ماي؟ الله الله. منين اجيب عيسى ويردك عدل نجمه بسماي؟ شكو ماجور انا من سميته قائد، راح اتبنى ويداي، وحتى ترجع ذاك الاول راح اظل امشي وراك، وانا ادريك انت ما تدري اياها. يا عراق انا اللي يصونك واللي يعزك واللي يودك، انا عاشور، انا بابل، انا المطرس. الله الله. يا عراق انا الشعب. الله. انت جتالي برفاهي وانا بحزانك متاعك. وهم ارد ندمان اقول مثل ما قلت لك بالاول، يا عراق العيشة جوه. الله الله، صح لسانك. الله عليك. صح لسانك، احسنت. صح بدنك. الشاعر ناظم، طبعا عرفنا انه من كنت من الصغر يعني من المدرسة تسمع الشعر وتحب الشعراء وتسمع لهم، لكن ب 2010 انه كتبت الشعر بلشت. 2010 نعم بلشت اكتب. اي من الشعراء انت تحب او تحب دائما تسمع له؟ والله هو هواي شعراء. عندك واحد مميز بينهم؟ مميز ايهاب المالكي. ايهاب المالكي، تحب قصيدة إله دائما ترددها بجلساتك الشعرية؟ اي. يلا نسمعها. طبعا دائما كلش احب هاي القصيدة مال اقول ما قلت احبك حاولت، من لفظة اسمك حاذرت، كلمة وشلتها من الحكي ومن اللسان خفيتها، وبيبان روحي مقفلة وعلى اللائحة سديتها، والى اخر القصيدة. هاي القصيدة كلش يعني الله. اي اكو موقف صار بيه قبل. نعم نتحدث ان شاء الله عن الموقف هذا، واكيد نعم. ايضا نسمع قصيدة جميلة، لكن خلينا نروح انا وياك والشاعر سجاد فاصل والجمهور اكيد، وبعدين نرجع ان شاء الله. قل للدائرات قفي، شاخ الزمان جميعا والعراق صبي. يا تل الورد تل اخر السباح حتى تطفى من اشوف روح. كنا صغار نقعد وقت الغروب بباب الدار ننطر جيت ابونا. شكواك للناس يا ابن الناس منقصة بالغربة ويجيني الصوت، وين انت اشتهيت الموت؟ بنص بغداد اريد الموت. رجعنا وياكم مشاهدينا بعد الفاصل، واكيد نرجع للشاعر ناظم. طبعا قبل الفاصل كنت تتحدث لنا عن موضوع، شنو هذا يا ترى الموضوع؟ والله موقف صار، موقف هو هيك ظريف. صدفة صارت. هي جت وانا جاي. من هي؟ وحدة الحبيبة لو هيك بس اعترفيها بالقصيدة. زين، بس هو هذا الموقف حقيقي يعني بدك تتحدث عنه؟ زين قل لي، حلوة مو حلوة، انعجبت بيها وكتبت لها الشعر؟ هسه تعرفين. صدفة صارت، هي جت وانا جاي. وقام يتطوطح مشينا. وخدها الابيض صار ورد، والخجل بين علي. ذبنا وتمرد خجلنا، هاي قلب الصار بينا. وبدت تاخذنا المشاعر واحنا اصلا ما بدينا. وش قد حكينا سكتة ويخبل حكينا. شبيك قالت؟ وجهك تغير بريقه. قمت اسولف بالحقيقة بالحقيقة، انا مضيع طريقه، والنفس ضيع شهيقه، ناعمة وكلش رقيقه، وابتسامتها الانيقه، والحواجب ما ادري شنو، وحتى نظرتها رقيقه. هذا كله بنص دقيقة. هاي كله بنص دقيقة. كله بنص دقيقة. هاي شنو اعجاب حب هذا؟ شوية لي قدام عنها. اي شفت واحدة. هاي شنو؟ اي والله. شوية لي قدام عنها شفت واحدة بالحقيقة كانها ورده. ها يا قلبي شلون شد؟ شلون؟ وانا باوع سددت كل الشوارع، الرقبة شارع، الشفه شارع. هذا غزل هنا حب. وانت الولاية الوحيدة اللي ماكو بيها انسان طالع. حار الدنيا عليك، كف ردنك، شوية خدت تلمع ايديك، كف ردنك، عسل كنك، فلك طرك. فجأة خزرتني بنظرها وتجت ايديها بخصرها، وشفت واحد منتظرها كان اخوها. والشوارب يمي دانا باوع وراسا اجانا، والسوالف كلها راحت. الله الله. اي والله. وشلون بعدين؟ بعدين انا وقلبي شردت. انت وقلبك شردت. اي والله. بس انا ما عرفت، حبيت الاولى لو الاولى كانت اعجاب والثانية كانت بداية حب، بس ما صارت. يعني ولا حب ولا اعجاب، مجرد هيك يعني للطافه. بس هذا غزل، انا اللي سمعته بالقصيدة غزل، تتغزل به. جاي لطف الجو. حلو. شاعر سجاد مريت بيجي موقف؟ مثل هالموقف؟ لا ابد ما مر بهذا الموقف. نسمع منك شيء. نسمع. لكن هنا انا حابة اسمع يعني مساجله شعرية بيناتكم. هسه مساجله؟ يلا نسمع. هي مو مساجله، انا ما راح تكون يعني شلون الومضات. يلا ومضات مساجله كيف؟ وذا يعني حلو خابص الوادم ليش؟ هم مثلك حلو بس انا متواضع. وذا يعني حلو خابص الوادم ليش؟ هم مثلك حلو مو مغرور بس انا متواضع. يعني مو مغرور؟ لا والله مو مغرور، متواضع. حلو. واذا باوعت لك قابل الصار ترى طبع الحلو على الحلو يباوع، ولأن ذوق حلو باوعت على اليرضي. مو طماع بس بشامتك طابع، مو طماع بس بشامتك طامع، ومو شف طبعت عقب طابع شوف خليت النظر عقب الطابع. هلا هلا. راح تتعلم بمشيك ما تباوع للوراء، تجس نبض دمع الرفاق الصادقة عن الرياء، تنبغ وما يخدعوك الجهلاء، تكتشف مخدوع عمرك تشمئز من الرخاء، الوفي اللي سميته بعضك من تكشفه بلا يباء. هنا قناعاتك تفتح، تسرسح الفحوة خيالك هفوات من الضياء. هنا تموت الثقة بكل شيء، تموت عاطفتك ويحكمها الذكاء، ما تفضفض همك المخلوق حتى لو نزل توه من السماء. الله الله. هنا تصير انسان وحشي وانقى من الانقياء، وتعرض الغاز الطريق ومركبك ما بي وقود، ما بي وقود، تبكي تتلفظ انفاسك تسأل وما مش ردود، وطاطس يرتفع صوته بلا يشفك، ولا بشر قاعد بصفك، تسرع ودمعك يغلبك، بعينك يشيخ البلاء، واللي يسيلك على دموعك عذرك اشتد الهواء، تكذب وكذبك يفضحنا العيون، انت حزنك طفح ما ستر الفوق. انا لو بس ما خنتك جاوفيت. الله. هو بي الصوت احبك من صدق، روحي شمعة ومن عشقتك ما دريت، الشمعة ثارت عيش لما تحترق. هلا هلا. خلص وقتك يا الخلص عمري بقفاك، الباقي مني شوية من ذاك الشمع، خلق عندك تعشق بنادم جديد، وانا شغل النوم ما عندي خلق، وانت ذاك تضحك ومرتاح وتنام، وانا ادعي الجفن خاطر ينطب. هنيالي. اي والله هنيالي. قصيدة اسمها تخليت. شنو اسمها؟ تخليت. تخليت. عنا تخليت. تقول تخليت بس بروحي خليت أزمة. يحجون بس ما أسمع من الصدمة. تخليت بس بروحي خليت أزمة، يحجون بس ما أسمع من الصدمة. تفارقنا بس عطرك طلع عوف هواي، لسه وبعد باقي بقميص اشتمه. الله الله. اشرد من الواقع ضفيرة من الطوق، وارجع له مثل الما مبري ذنبه. الله. والقسمك بحايط افك الشباك اردنس، وعلى السمك رسمك نجم. الله. كل ذكرى منك ينقطع كم شريان، لا والمصيبة غروبي جايب حزن. ذكراك لجمه شلون خنجر متروك، عد كاتل وبي باقي دم ابن امك. الله الله. ذكراك لجمه شلون خنجر متروك، عد كاتل وبي باقي دم ابن امك. كل ذكرياتك عني لا ابكي شبيك. الله. اقوى تهديد. كل ذكرياتك عني لا ابكي شبيك، تدرين اخاف من الله هد نعمه. الله الله. وانا القى منك دلني بس مو بالطيف، وانت انا كان يعوفني مثل لزمه. يمر طار حبك ورور وانا العطشان، قمت اشك حائك بي كسر لو ضم. الله. بكل كبريائي وتالي بوست جدام، الزاجل منك جاب لي وياك كلمه. الله. عيونك حلول القاع بس صم تراب يمليها ما يمليها حظ وقسمه. قد جو غيرك بس اللي يعوضك وين؟ وين؟ شمس الشتن وناس يهندس ظلمه، وهذا انا دم مغروب طشوا على الغين. هذا انا دم مغروب طشوا على الغين. وتسترت على الموت جيت النجم مكتوب بس تاهت على اياه صار كالتالي بعد الشمس جيت العتمة. وراح اعترف لك، راح اعترف لك من مشيتي سويت. كل ما يمر تابوت اصيح يا ريت. الله. المعروف على السنبله المنجل هادود زفت سنابل على المناجل وديت. الله عليك. ببيت الهجر رازونة الاخ ليش وقبال كل رازونة بيها انت بكيت. وضميتها بس بين الفاتح كان ضدني وفضحنا الطيف لما مريت. الله. توسلت دمع يمي حتى لو تمثيل ولا دمعت لا من جبينك نديت. هسه انت ذاب الطيف وتعز دموع شنتظر قد الثوب منك لو جيت. الله. شو لازم يخنت وتسد البيبان ولا انا يوسف وانسحب لو سديت. لن كلهن يمرن، لن كلهن اتساءلهن بليل وطيف واتمنى تسمع بيهن وما مريت. ما اقول لك ارجع بس اقول لك مشكور. خليت ازمة بروحي يوم تخليت. الله عليك. شو نجاوب؟ اقول لها بخير بس الناس مو زينين تكسر خاطر وتجي. تسأل ليش شو سهران؟ اقول لهم عيني بطلت نوم تبكي لحالها وتسهر. الله عليك. يقولوا لي كذب يا فلان واجاوب والوجه خجلان اي عافاني ذاك الجان قبل اشهر. واقلب بالصور معذور اقنع روحي حتى اصبر. شفت النوب بصورك ملامح موتي والتابوت وتصور شفت الماخذك مني. اجيب منين غيرك ناس تحضني. اريد ابكي لك انا عيون حتى تخون حضرت الاصبع سنون. اريد اندم عليك هواي وشط صوره الك بالعين امسحها اصاحب ناي. وحتى انساك راح ادور انسان غيرك يكون يفهم كل وجع خلقي. الله. ويعرف قيمة الدمع. شوف الدمع من يطيح يكسر واهس الشمع. شوف الليل من يطول تكسر هيبة اللمع. هيك وداعتك باك من نكتب شعر الدموع تجري تبلل الاوراق. وكل هذا وقول تهون ليش اللي عنده هيك عزاز ما يبطل. وليش اللي تحبه هواي بيك يخون. وليش الحسرة البية تحرق الجيش. الله. رايد ضحكة بيه تعيش والشمات يم الطوق. تعال وشوف هالقد ما بكيت عليك بخدودك وبعد جفوف. الله الله. تعال وشوف بوعدك باك بس الطوق. تعال وشوف. تعال وشوف. تعال وشوف بوعدك باك بس الطوق. الله عليك. صح لسانك. تقول يا كذبه يا قصتي الغريبة يا حلم كان ببالي اجيبه وفاحت اوهام من القصيدة يا مكمل الخيبات خير. نعم. اقول ليل ومطرة الدنيا وفز حنين وفزت بروح السنين اللي بيها تاني وما تجي. وكبرت بروح امنياتي وصغرت بعين السنين. وقام يعصرني الحنين وقمت اقلب بالرسايل وصل الاخر رسالة اللي بيها حالي. كذبت قلبي بوقتها وما قدرت اللحظة كذب. الله لا ينطي قلبك ليش خليت السنين بسرعة تمشي. وليش النوم تايه ما اندل وامشي. ايش بدر مني وتبديت على غير ولا كنك. ايش حكى باذنك يا سوالف ما حكتها طيوف يمك. الله عليك. ايش غنى باذنك وانا غنيت ايش كثر باذنك حاسبينك. حاسبينك وانت كنك ما شفتني ودرت عينك. الله الله. الله عليك. الله عليك. انا احس انه عندك قصة واقعية او انت متاثر او مصدوم من قصة خاصة بيك. بعد فراق 4 سنوات كل شيء ما اعرف عنها. كنت اقدر اعرف بس ما حاولت. 4 سنوات. 4 سنوات. قبل فترة استوني خليت راسي على المخدة. اجاني اتصال. باوعت، قريت اسمها، مع العلم انا ما مسجله. انت ما مسجل اسمها؟ انا ما مسجل. بس قريت اسمها، شلون مو أدري. شلون؟ جاوبت، ما حكيت وما حكيت. بقينا ما يقارب الدقيقة. بهاي الدقيقة حسيت بخوفها. ليش؟ هالقد ما كانت خايفة، قمت ما اميز بين الشهيق والزفير مالتها. الله. سمعت صوت دموعها تحكي ويا خدها. قلت لها فلانة. قالت شلونك؟ قلت لها وين كنت؟ وليش متأخرة وصلتي؟ وين كنت؟ بيا مكان، بيا حضن شوك انزرعت؟ يا الله الله. وانا بس هدوم باقة وودني سكران بدمعتي. وانا بس الاخ عنك اخرتني وما اجيتك وانت رحت. ليش رحت؟ ليش؟ وليش خليت الشماتة مشادرة ببابي وعتبت؟ بصوتي طلعت كم تعاي، هم قالوا ما تريدك وانا اقول لهم ما سمعت. تتذكرين؟ قلت لك اكره الخيانه وبين خنتي. الله. وقلت لك اليوف بعشرتي شاف انت، ومره قلت الورده شنو؟ قلت لك انت. هذا كله وما حسيت، جروح قلب وضيم روح ومستحاي وسوالفي ونو حسرت، والجقاير بي خلصت كم نفس وزورق الدخان. شفتي الله. هذا كله وما حسبتي، وهسه جاي من نشف شاطي ماي، من مشى الناعي وراي. ليش جيت وانا هالقد ما نطرتك؟ خضر الشيب بلحيتي. الله الله. وانا كل شي بي خلص وانتظر ساعة منيتي. ليش جيت؟ وين كنت؟ فجاوبتني. اي جاوبت، انا اريد اعرف تجاوبت. جاوبتني بكبرياء وبانكسار بنفس الوقت. جاوبتني تقول كنت يم ذاك الخذاني وعطره شميته وتهت، واستغربت ريت الهوى وكضيت روحي وكزبرت. واحرق بروحي بقيت الليل كله وما نمت، وشعري صار بلون نيتك ابيض. الله الله. بلون نيتك. ابيض. ومثل نيتك ما شفت، وابني صار طول جرحي ولسه اقول تندم. وانت وين؟ انا وين؟ وين؟ قاعد انتظرك تجي. قاعد اسمع يا حريم ومرة اسمع تايبي. يلا. والتناقض بيا ياكل، ما ادري اعوفك، ما ادري ليه وانا اعرفك ما تجين. شو اسولف لك على جروحي، على ماي من ذكرنك تصب عيني، على ماي صرت بحلوك شماتي، على ماي صرت بحلوك شماتي، على ماي يعلجوني واقول لهم حيل بي. الله. الله. الله الله، صح. الله. لسانك. الله وين يسلمك. اخذتني؟ هذه القصيده واقعيه لانه هاي انا واقعية. حسيتها وحسيت بكلماتها وهسه عفتها. والله وبعد كل شيء انتهى وراح. بعد كل شيء راح، صار من الماضي. إيه، الحمد لله. ذكريات مرات تكون حلوه وذكريات تكون مؤلمه. اكيد. شاعر سجاد. نعم. ذكرياتك الحلوه ايش تذكر منها؟ ذكرياتي الحلوة؟ الظاهر ماكو ذكريات ماكو. حلوه. موجود، جاي ادور. دا تدور ما دا ماكو. تلقي. ما جاي القى. ذكريات المو حلوه. حيل. ما نقدر نحكي احنا الذكريات المو حلوه، اكيد ما نقدر ندخل بالخصوصيات. لكن نعبر عنها من خلال كتابتنا بالشعر. يعني قصيدة. يلا. تقول فزز ناسك يصفق الجفن على الفز، وادمنا غشيمة تموت علينا. الله. فزز ناسك يصفق الجفن على الفز، وادمنا غشيمة تموت علينا. ضم وعيك بروحك وابتهل للناس. ضم وعيك. ضم وعيك بروحك وابتهل للناس. لا تبين هالكلمات اللي بيك تحز. يلا. وين ما تطيق الروح باقوا وياي، وياه الوفا منهم للنجف يندز. الله. الله. اللي عزيته من ندي جريدة عزرائيل، والخلاء اللي منحوس ما ينعد. اخذ حكايتي اخذت فجر لليل، وخليها بذانك حتى لو تنشز. لا تكتب نعيم ناس ما يبكون. الله. لا تكتب نعيم ناس ما ما يبكون. يبكون، الله عليك. ما تكتب حزن يم الحقد ينشز. ابدا. بس ما تكتب حزن. يم الحقد ينشز. رايد من المهاوي تعرف الليل. الله الله. رايد من المهاوي تعرف الليل. الشجرة اليابسة ايش تحصدها غير البز. الله. طبعا دائما الاشياء اللي تألمنا او تأذينا ممكن تخلينا بعد مرور الوقت وبعد مرور السنين بمكان انه احنا كنا نتمنى بهذا المكان، فدائما الذكريات الاليمة والمؤلمه انه ممكن هذه الذكريات تصعدنا تخلينا بمكان انه احنا كنا ما متصورين. صح. ومن وصلنا لهذا المكان لا نشكر هذه الذكريات الاليمة اللي اذتنا. هذا الشيء حسيت بيه؟ لا، هو علاقتي بالشعر يعني. نعم. انا كشخص علاقتي بالشعر يعني مو ماكو اوقات بها فرح عشتها، لا اكو. بس الاوقات اللي بيها فرح ما اروح بيها للشعر اصلا. يعني انا من افرح اريد اشرد من الشعر. فالشعر دائما اجيب بالمواقف الحزينة، مواقف النكبات. نعم. اي. الاشياء المؤلمة اللي صارت. بالضبط، فدائما تلقين القصائد بها حزن، هي مو معناته انه الحياة كلها حزن. لا لا طبعا. لا. اكيد. وانما بوقت الحزن نلجا للشعر. اكيد، خاصة بعلاقة الحب اللي دارت بينك وبين الحبيبة لازم اكو اوقات مفرحة واوقات جميلة. وذكريات تتذكرها ايضا حلوة، لانه مو احنا فقط نتذكر الاشياء اللي تاذينا والاشياء السيئة، لان احنا دائما بطبيعة البشر وخاصة حاليا نتذكر الاشياء فقط السيئة. يعني ما نتذكر الاشياء الحلوة، ممكن قعدنا سوا، ممكن اكلنا سوا، ممكن طلعنا المكان حبيناه سوا. فاني اريد اسمع شيء حلو انت تتذكره من هذه العلاقة اللي كانت. قلت لك يعني هي الشغلات الحلوة. نعم. الساعات او الايام اللي نعيشها عبرتها برفاهيه. لا، لانه انا بهذا الوقت اريد اعيشها لنفسي. انا احس الشعر بهذا الوقت يعني ما كتبت شعر. بالضبط، انا احس انه الشعر هو تفريغ الطاقة السلبية. يعني اكو طاقة سلبية تصير من الحزن، من الالم. نعم. من الكذا، فانا بهذه اللحظات اجي اعبر بيها على قصيدة. اكيد ما راح تطلع القصيدة في شيء مفرح، لانه هي استنتاج لحزن. استنتاج لآلام او كذا. فباللحظات السعيدة ما اكتب شعر بصراحة. مع الاسف. إيه بس بصراحة. لازم تغير هذا النمط وتكتب اشعار حلوة واشياء مفرحة حتى انت تكتسب الطاقة الايجابية. انا احاول هذا الشيء، احاول انه الطاقة الايجابية اللي اعيشها اخليها على الورق، بس يعني حتى من اكتب شيء ما اقتنع به. ما اقتنع به، ما احبه. زين. يعني ما يطلع في شيء اذا توافق الراي؟ انت بداخل الشيء. نعم. وتطلعين غير شيء مستحيل. بس وقت الفرح يعني على مثل ما قال سجاد احنا نشعر من الشعر. نعم. وقت الحزن نجي نفرغ طاقتنا. يمكن هو احسن مني بهذا المكان، لانه هو عنده قصائد مفرحة. يلا نسمع من القصائد المفرحه. ها ماكو اليوم شكو؟ انا سوداوي. لا المفرحه. عندك مثلا هاي القصيدة اللي قراها قبل شوية، طرفه او فد شيء. اي فعلا، اي كانت جميلة جدا. كان هي موقف حقيقي وبنفس الوقت كانت بها لمسه من الطاقة الايجابية. صحيح. لكن انا هسه حابة اسمع قصيدة تكون بها طاقة ايجابية ومفرحه. شلون؟ اما اذا ماكو نسمع وجداني او نسمع غزل او نسمع ادب. خابر واحد من الشعراء نتداين منه. نستعين بصديق. يلا نسمع شيء من الشاعر ناظم. حطوا بيك كم نيشان وانا منيش نكلك. لا تبخس الناس اشياءهم. طبعا انا ما اقراها القصيدة، بس سجاد صحيح طلبها. ليش؟ هاي القصيدة تخصه. تخصه شخصيا يعني ما تحب تقراها هذه القصيدة؟ انا ما اريد اقراها. بس انا لا، بس هاي ما طول قلت ما اريد اقراها لازم اسمعها. لا هو اكثر يعني قراها اكثر من مرة، العفو. فهالقد ما قراها بمكانات قام يضوج يقراها، فانا قلت له لا اقراها. لا اقراها، خليني اسمعها. حطوا بيك كم نيشان وانا منيش نكلك. لا تبخس الناس اشياءهم. لا تبخس الناس اشياءهم. هاي شلون قبلوها؟ اظن القران ما قارين دول اللي اخذوها. الله. بس مو صوتهم وسخ، صوت الباعني بزفه. اي خلى عداي والشمات بي هواية الشفة. الله الله عليك. ميت بيك شافوني متشلبه بظهرك عيوني وباوع عالدرب بصدفه لقيتك جاي. اي شفتك جاي تروح. اذكر بينك وبينك كنت هواي اسولف لك سوالف مال فراشات تو شافن الوقت. يلا قلبي يعوفك ايش حد يا خليتني بشده. الف مبروك. مو على الخير. ألف مبروك مو على الخير، عرسك يوم المفارق. تتطلق بعد كم يوم وانا وياك بالشارع. هلا هلا. ما مقهور شي مقهور، بس مقهور شيخ بخور بين بخور شعلان. الله عليك الله عليك. والشمات ما يرحمون، بنص الموت غنوا لي هاي رادها اخذوها. واقول لهم خطيه يجوز غصبوها. بالتشيوخ عرفنها لابن شيوخ. بعدك تدافع لها، بعدك تدافع لها. شنو؟ بالتشيوخ عرفنها لابن شيوخ زفوها وانا ادري ما مقصود، بس تدري الكذب مطلوب. بمحبتك قلب خاب هواي، لا مو ومتمت من نجاوب حرت. لا مو يحبني هواي يكرهني، كنت وياه مثل الماي يشربني شو وقت ما يريد. الله عليك. وهو وياي مثل الشوق عادي هواي يجرحني بسهم فرقاه، صوبني وتطشر قلبي والشمات. لا مو خلى بكل كتر نشاط. الله عليك الله عليك. خلى بكل كتر، وخلى بكل كتر بعضاي. نيشان سهمك فيد جبته وياي. نيشان سهمك صاب ما قصر، اداوب جرحي واتحسر، الك ممنون واتشكر. شفت كابوس وتصور رحت لك ثار متاخر، اجيتك عود جبت وياي. نيشان بس شفتك حسافه تخون بي. الله عليك الله عليك. صح لسانك. الله يخليك. نسمع اخر قصيدة من الشاعر سجاد. عندكم وقت بعد غير القصيدة؟ عندنا وقت قليل جدا. قليل. فالدقيقه حكينا بالكواليس عن موضوع انه نعم. الشاعر يطلع يحكي على غيره. حقيقة إيه نعم. بعض الشعراء نعم. يعني نختصر الموضوع لأنه ما عندنا نعم. وقت. بعض الشعراء دائما ينتقدون النقد الغير بناء، يعني مثلا يطلع شاعر يحكي عن الشاعر اللي قبله، يحكي عن الشاعر اللي شافه، ليش هذا الموضوع اللي يصير؟ هذا أعتقد يعني قلة إدراك، يعني جهل الشاعر اللي يخليه يحكي عن زميله بالعمل. نعم. أنت زميلك إذا عندك ملاحظات عنه، طبعا أنا المتحدث ما حد حاكي عليه بالإعلام، بس يعني للموضوع للتوضيح. نعم. للتوضيح. يعني هذا الشيء أكثر شيء أنا إذا أصادفه دا أشوفه. بالضبط. نعم. البعض مو الكل. أنت إذا صديقك مثلا تشوف بيه فد خلل بسيط أو فد سلبية، أنت ليش ما تروح له وتنصحه؟ بالضبط. ليش ما تروح تحاكيه؟ يعني ليش تطلع بالإعلام وتفضحه وهو يفضحك بالإعلام؟ يعني ما له داعي. هذا الموضوع بسبب شنو؟ هذا الموضوع يعني يا اما بسبب جهل الشاعر نعم. اللي طالع، او السبب الثاني هو اللي موجود طبعا، وانا لمست هذا الشيء انه اكو شخصين ماكو بيناتهم اي مشكلة. نعم. فيتفقون بالليل يقعدون بالقهوة. زين. يتفقون انه تعال اطلع احكي علي وانا اطلع احكي عليك. يعني هاي على مود شنو؟ هذا الموضوع لمست حتى يطش. هذا الموضوع شفته انا اشوفه مع الاسف. فهذا يطلع يحكي عليه وهذا يطلع يحكي عليه، في سبيل انه الجمهور ياخذ هذه المقاطع يجتزئها وينشرها وتجيب لايكات وتجيب كذا. حقيقة. نعم. نسمع شيء قبل لا نختم الحلقة. نعم تمام. لكن شيء مختصر. مختصر. نعم. تمام. قصيدة قصيرة. نعم. تقول قال لي ايش يقيم البشر؟ قلت له المواقف. ضحك. قال لي قيمة فلوس. اي وين؟ قال لي شو يقيم البشر؟ قلت له المواقف. ضحك. قال لي قيمة فلوس. فاجأني يحكي بثقة. وبي حكي وجهة نظر الواقع الملموس. تبدلت كل القيم. لي فوق صارت جدل وجوا مكان الروس. وسيزيف عاف الحجر. وبخصره ضم خنجر. رايد يدش زيوس. اخ العبد لو قعد بمكان ربه ايش كثر فوق الكرامة يدوس. الله عليك. وقال لي وقلت له الحياة هم وهم. اللي يسولف على النجم هم مو شرط متروس. معظمها من الخجل. لا تستخف بالبشر لما تدن الروس. الله عليك. صح لسانك. صح لسانك. طبعا انتهت حلقتنا. نعم. لهذا اليوم. كلش استمتعت بوجودكم معنا، وكلش استمتعت بهذه الكلمات الجميلة اللي نابعة من القلب. عفوا. واحنا تشرفنا بكم وهذا القعدة الحلوة. شكرا جزيلا لوجودكم. نظل عليكم. اكيد طبعا حلقة جميلة جدا. شكرا جزيلا لوجودكم معنا، واكيد نشكر مشاهدينا، انتظرونا بحلقات جديدة ان شاء الله. مع السلامة، في امان الله.